أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ طب يا رب نحن نزرعه. قال بس مش على الحقيقة. الزارع الحقيقي هو الله. فسر ليها فلسفيا وعلميا. هذا هو. هذه الآية تجرك جرا إلى استفزاز وعيك لمساءلة طبيعة الأشياء. لما كانت التربة بحيث تكون هكذا مفككة مش صلبة كالحديد؟ لو كانت التربة صلبة كالحديد انتهى، لا يتخللها لا ماء ولا توضع فيها بذور ولا ينبت فيها شيء. لا، هي مفككة مخلخلة، اهتزت وربت. تخيل. ولما كانت البذرة أو البذرة، لما كانت هذه البذرة تنطوي على قوة وعلى فاعلية؟ هي بالقوة شجرة، وهي بالفعل الآن بذرة. لكن عجيب، هقول لك الجينوم حلو، هذه مصطلحات علمية صحيحة وجميل، ساعدتنا هذه، هي لم تشوش علينا، بالعكس هذه قصت علينا الطريق. هذا الجينوم ايش اساس وجوده؟ ليش بنيت الكائنات الحية من نباتات وحيوانات على موضوع الجينوم؟ ليش في جينوم اصلا؟ وهذا الجينوم يحصل لها ماذا؟ ما به القوة، يجعلها شجرة بالقوة. حطها في الظروف المناسبة والمقتضيات المناسبة، وامنع عنها الموانع. نسأل الله يمنع عنا موانع الفهم والخشوع والإدراك والبخوع للحق. امنع عنها الموانع، وفر لها الشروط والمقتضيات، تصبح ماذا؟ تصبح شجرة. لكن شجرة كما هو مرصد لها بقوتها، مش أي شجرة. إنك لا تجتني من الشوك عنبا. تزرع شوك تعطيك شوك، تزرع عنب تعطيك عنب. لا إله إلا الله. لما كان الأمر كذلك؟ الله يقول لك أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ استفز وعيك، انتبه. أنا الذي هيأت كل هذه الأمور، أنا الذي أوجدت المادة أصلا وقننت قانونها وجعلت فيها القابليات وجعلت لها مرتبة القوة ومرتبة الفعل، وأنا الذي كمان آذن حين آذن بإخراجها من القوة إلى الفعل، ولو منعت لم تخرج، تجهض، تموت بذرة، ما بيطلع منها شجرة. لا إله إلا الله. ولا صحيح؟ مثل الجنين الجهيض aborted. هو هذا يريد أن يلفتك إلى إلى القوانين السارية في والحاكمة على الوجود في الوجود. خلي عقلك عقل علمي وعقل فلسفي عميق